حضر يا اخي. تسلم ايدك يا بنتي. امسك. على ايه الشاي بس يا اختي؟ الواحد لسه واكل نص بطنه. يا راجل يا راجل احمد ربنا وقول الحمد لله. كلها شويه وست بهجه تشيعني، هروح اجيب لكم شيء وشويات من العزومه اللي هي عاملاها. الله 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 الله، هو ده الكلام المظبوط يا اختي؟ انا الواحد خلاص معدته نشفت من الفول والطعميه. تصدقي بايه يا اختي؟ انا بعتبر يوم الجمعه عيد. ده بدل ما تقول الحمد لله ربنا يديمها نعمه. يا ابني يا ابني، الواحد لو شبع من اي اكل هيبقى ايه الفرق بينه وبين اكل الفراخ واللحمه؟ ما تتعبش قلبك يابا، الواد ده طول عمره طفس ودني ما يملاش عينيه غير البط والوز. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. ليه يا رب ليه يا رب بس ما خلقتنيش زي الناس اللي بتاكل بط ووز. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ده تكفر يابا ولا ايه؟ سامح يابا؟ سامح ابنك بيقول ايه؟ لا حول ولا قوه الا بالله، لان شكرتم لازيدنكم. صدق الله العظيم يابا، بس انا برضه جعان. بالذات ما حد يقدر ياكل حاجه ثانيه بعد كل اللي اكلناه ده. هو انتوا كلتوا حاجه يا محسن؟ يا اخويا ما الاكل اتشال كان ما كانش في حد قاعد على السفره. اه بصراحه بقى انا ما شفتش كرم زي كرم مرات ابويا بهيجه. يا بنتي يا عبيطه، ده كله من خير ابوكي. تصدقي يا ست فوزيه، لسانك سبقني وقالها، لسه كنت حاول. يا سلام يا ست فوزيه، لو كان ربنا اداك عقل زي عقل الست بهيجه كنت لسه عايش جنبك لغايه دلوقتي سلطان زماني. يا سلام يا سلام، طب وانا كان عقلي ماله يا حاج؟ هو في زي عقلك يا ست نازك؟ طب تصدقيني يا اختي، ده الحاج بيحكي ويتهاكى عن عقلك. حبيبه حبيبه يا اختي حبيبه، امال يا اختي مالبختي وحش ليه؟ اه ليه؟ المشكله فيكي يا بنتي يا نازك ان انت دايما شكايه، يعني مهما بتاكلي بتنكري. عايزه يقول لك قطه قطه. يا اختي اللي قطه وعسل. الو يا اخويا موجود. اقول له مين؟ حاضر حاضر. التليفون عشانك يا حاج. ماشي. الو ايوه ايوه ايوه، لا جاهز طبعا حسب الميعاد. حاضر ماشي ان شاء الله. سلام. بسم الله ما شاء الله، كلكم عاملين تاكلوا وتلغوا في البسبوسه والكنافه اللي ما واحده فكرت تديني حته. يا سلام يا سلام، اتفضل يا حبيبي طبعي بألف هنا وشفا على قلبك. على قلبك. ما هو طبقك يا حاجة كنت حيشاهولك. يا اختي يا فوزيه، كل انت يا حبيبتي بالهنا والشفا، على الله بس يقضيك الطبق اللي في ايدك ده، اصل جوه في المطبخ في خمسه خمسه.